بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد من سلسلة إثبات تحريف الكتاب المقدس، والنهاردة هنتكلم عن موضوع في غاية الأهمية لمسناه في الحلقات اللي فاتت وهنبني عليها في الحلقات القادمة. مسألة كثير جدا من آباء المسيحيين بيروجوا لها على أساس إنها دليل على عصمة الكتاب المقدس. الكثير جدا من الآباء بيدعوا إن المخطوطات القديمة متطابقة مع النسخ الحالية. في البداية لو انت مهتم بمواضيع الحوار الاسلامي المسيحي ومهتم بنقد الكتاب المقدس تحديدا، يبقى انت لازم تشترك في القناة. اضغط على الزر الاحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الاشعارات بكل الحلقات الجديدة. النقطة دي كثير جدا من المدافعين عن عصمة الكتاب المقدس بيروجوا لها، ان كدليل على عصمة الكتاب المقدس المخطوطات القديمة متطابقة تماما مع النسخ الحالية. ورغم ان هذا الموضوع في غاية العجب، لان النسخ الحالية اصلا مختلفة ما بينها وما بين بعض في مئات المواضع والاف الاختلافات. فازاي انت تقول لي المخطوطات القديمة متفقة مع النسخ الحالية والنسخ الحالية اصلا ما بينها وما بين بعض اختلافات؟ لكن العجيب في الامر ان تقريبا كل المدافعين عن عصمة الكتاب المقدس بيكرروا نفس الكلام، بيكرروا ان المخطوطات القديمة متطابقة مع النسخ الحالية، وده دليل ان الكتاب المقدس ما اصابهوش تحريف. وفي بعض الناس بيمعنوا في الامر وبيزودوا الطينة بلة وبيقولوا علشان تثبت التحريف يبقى لازم تقارن النسخ القديمة بالنسخ اللي ما بين ايدينا حاليا، فلو في اختلاف يبقى في تحريف، لو ما فيش اختلاف يبقى ما فيش تحريف. ودي نقطة اشرت ليها قبل كده، ان كثيرا جدا المدافعين عن عصمة الكتاب المقدس بيرشدونا ازاي نثبت تحريف الكتاب المقدس. فاذا كانت تطابق النسخ القديمة مع النسخ الحالية دليل على العصمة، فيبقى اكيد اختلاف النسخ القديمة مع النسخ الحالية دليل على التحريف، واختلاف النسخ الحالية ما بينها وما بين بعض مع اشارات في الهامش ان ده نتيجة لاختلافات ما بين المخطوطات دليل تحريف. الفيديو ده هيكون بمثابة مقدمة لفيديو قادم هنستعرض فيه قائمة نصوص محرفة، وهنستعرض بعض الابحاث اللي بتنشر مجموعة كبيرة جدا من النصوص المحرفة، سواء ما بين النسخ الحالية وما بين المخطوطات او ما بين الترجمات الحالية. فبالتالي هنستعرض مع بعض الوثائق اللي من مراجع مسيحية بيدعي أصحابها إن المخطوطات القديمة متطابقة مع النسخ الحالية، وده دليل عصمة الكتاب المقدس. أول كتاب هنستعرضه النهاردة كتاب اسمه الكتاب الفريد والدفاع المجيد للدكتور فريس صموئيل، حوار مع الشباب. والدكتور فريس صموئيل ده المفروض ان هو بروتستانتي، وخلوا بالكم ان معظم المراجع اللي احنا هنستعرضها اللي بتدعي عصمة الكتاب المقدس من اي نوع من انواع التحريف غالبا هيبقوا بروتستانت تقليديين او ارثوذكس تقليديين. وكلمة تقليديين معناها ان هم مش منفتحين على احدث الدراسات اللي بتثبت وجود اختلافات ما بين المخطوطات القديمة ما بينها وما بين بعض، وما بين المخطوطات القديمة والنسخ الحالية. واحنا قلنا قبل كده وهنفضل نكرر النقطة دي كتير، ان الاختلافات ما بين النسخ الحالية نتاج اختلافات ما بين المخطوطات، او الاختلافات ما بين النسخ والترجمات انعكاسات للاختلافات ما بين المخطوطات. فلو كانت النسخ القديمة كلها ما فيش ما بينها وما بين بعض اي اختلافات، ما كناش هنجد اي اختلافات اصلا ما بين النسخ الحالية. فالاختلافات ما بين النسخ الحالية انعكاسات للاختلافات ما بين المخطوطات. طب نقرأ نشوف الدكتور فريس صموئيل عاوز يقول ايه في كتابه الكتاب الفريد والدفاع المجيد. بيقول في الصفحة رقم 18 تحت عنوان مخطوطات الكتاب برهان لصحته، بيقول يوجد الآن في المكتبات والمتاحف العالمية مخطوطات للكتاب المقدس ترجع إلى القرون الأولى، وهي مطابقة للنسخ التي توجد بين أيدينا مما يثبت صحة النص الكتابي. فخلي بالك أولا هو بيقول إيه؟ إن في المتاحف العالمية مخطوطات ترجع للقرون الأولى وهي مطابقة للنسخ التي توجد بين أيدينا مما يثبت صحة النص الكتابي. فهنا مش بيقول إن عدد الاختلافات قليلة
او ان الاختلافات مقبولة ولا تزعزع ثقتنا في النص المقدس. لا، ده بيقول ان المخطوطات القديمة مطابقة للنسخ اللي ما بين ايدينا. وهو مش بس بيكتفي بهذا القدر، لا ده بيعطينا امثلة لبعض النسخ المطابقة للنسخ اللي ما بين ايدينا. ودي نقطة في غاية الاهمية. للأسف الشديد احنا هنسأل سؤال وهندور على الإجابة. السؤال بيقول: هل اللي كتبوا الكلام ده ان المخطوطات القديمة مطابقة للنسخ اللي ما بين ايدينا يعرفوا ان هذه المخطوطات مش مطابقة؟ هم بيقولوا الكلام ده وهم عارفين ان المخطوطات القديمة مش مطابقة، كذابين ولا جهلاء؟ فهي حاجة من الاثنين، يا اما هم جهلاء مش عارفين ان النسخ القديمة ما بينها وما بين بعض آلاف الاختلافات، وان الاختلافات ما بين النسخ الحالية انعكاسات للاختلافات ما بين المخطوطات. يا اما هم جهلاء مش عارفين الكلام ده، يا اما هم عارفين الكلام ده كويس بس هم كذابين، بيضحكوا على المسيحيين، بيقولوا لهم اي كلام فاضي، وعلشان هم اباء وشكلهم وقورين ومفروض ان هم قدوة بالنسبة للشعب المسيحي، فالشعب المسيحي بيصدق. هو بيقول ان المخطوطات القديمة مطابقة للنسخ اللي ما بين ايدينا، الشعب المسيحي بيقول امين. ايه هي المخطوطات اللي بيقول عليها الدكتور فريس صموئيل اللي بيدعي ان هي مطابقة للنسخ اللي ما بين ايدينا؟ كاتب رقم 1 النسخة الفاتيكانية، رقم 2 النسخة السينائية، رقم 4 النسخة الاسكندرانية. وركز على الثلاث مخطوطات دول، لان في حلقة قادمة باذن الله عز وجل هنعرض 3 ابحاث بيقارنوا ما بين النسخ اللي ما بين ايدينا، تحديدا ترجمة الفان دايك، وما بين الثلاث مخطوطات دول، السينائية والفاتيكانية والسكندرية. المخطوطة السينائية دي اقدم نسخة يونانية كاملة للعهد الجديد، اقدم نسخة يونانية كاملة للعهد الجديد. بعديها المخطوطة الفاتيكانية، بعديها المخطوطة السكندرية. بشكل مطلق السينائية والفاتيكانية والسكندرية دول اهم 3 مخطوطات للعهد الجديد، مع بعض البرديات القديمة زي البردية 66 والبردية 75. لكن سنجد بشكل مريب ان كثير جدا جدا من المدافعين عن عصمة الكتاب المقدس دايما بيكرروا ان السينائية مطابقة للنسخ اللي ما بين ايدينا، والفاتيكانية مطابقة للنسخ اللي ما بين ايدينا، والسكندرية مطابقة للنسخ اللي ما بين ايدينا، مع العلم ان ما بين هذه المخطوطات ما بينها وما بين بعض آلاف الاختلافات. يعني هل السينائية مطابقة مع الفاتيكانية؟ لا. هل السينائية مطابقة مع السكندرية؟ لا. مفيش اصلا مخطوطتين متطابقتين اصلا، ناهيك ان انت تقول ان كل المخطوطات القديمة مطابقة للنسخ اللي ما بين ايدينا. انا بكرر الكلام علشان انا مش قادر افهم ازاي احنا في 2017 ولسه في مسيحيين بيعتقدوا بصحة هذا الكلام. المخطوطات القديمة ما بينها وما بين بعض الاختلافات، النسخ المعاصرة ما بينها وما بين بعض اختلافات، النسخ القديمة ما بينها وما بين النسخ المعاصرة اختلافات، كل حاجة ما بينها وما بين بعض اختلافات. فازاي يدعي التطابق؟ فهنا بيقول النسخة الفاتيكانية يرجع تاريخها إلى القرن الرابع الميلادي، وهي مكتوبة باللغة اليونانية ومحفوظة في مكتبة الفاتيكان في روما. ده بيدعي إن هي متطابقة مع النسخ اللي ما بين إيدينا، وده بيثبت صحة الكتاب المقدس. النسخة السينائية وترجع إلى أواخر القرن الرابع، وده غير صحيح، السينائية أقدم من الفاتيكانية لكن ما علينا. ترجع إلى أواخر القرن الرابع، وقد عثر عليها العالم الألماني تشندورف في دير سانت كاترين، وموجودة الآن في المتحف البريطاني في لندن. وبعدين النسخة الإسكندرانية ترجع إلى القرن الخامس، عثر عليها في الإسكندرية وموجودة الآن في المتحف البريطاني. يبقى هو بيدعي ان السينائية والفاتيكانية والسكندرية مطابقين مع النسخ اللي ما بين ايدينا حاليا، وده كذب له قرون. الكتاب اللي بعد كده اللي هنستعرض اقتباس منه كتاب مشهور جدا جدا اسمه شمس البر للقس منسى يوحنا، وده المفروض احد الاباء الارثوذكس. بيقول في الباب الخامس في عدم تحريف الاناجيل، بيقول يدعي بعضهم ان العهد الجديد حرف او بدل، وهو قول لا يعتبر ذا قيمة إلا إذا أتى صاحبه بالنسخة الأصلية التي يعتقد أنها أصح مما عندنا.
ولكن نحن عندنا نسخا مخطوطة أقدمها يرجع إلى سنة 200 ميلادية، وهي والنسخ المتداولة متطابقة تماما. يبقى هو بيقول ان اي حد يدعي ان الكتاب المقدس تم تحريفه، الادعاء ده ملوش قيمة الا لو جاب ايه؟ الا لو جاب النسخة الاصلية اللي بيقول ان الكتاب المقدس اتحرف بيعتقد ان النسخة دي اصح واقدم مما بين ايديهم. ودي نقطة كثير من الاباء اتكلموا عنها. انت لو بتدعي ان الكتاب المقدس محرف، هات النسخة الاصلية وقارن بينها وما بين النسخ اللي ما بين ايدينا، وعلى اساس ده اثبت ان في اختلافات، يبقى ده دليل تحريف. والسؤال البدهي بيقول لو كان المسيحيين عندهم النسخة الأصلية لكتابهم المقدس كان هيبقى فيه مشكلة أصلا؟ ما كانش هيبقى فيه مشكلة. لو المسيحيين كان بين ايديهم النسخة الأصلية ما كانش هيبقى فيه مشكلة. في فيديو قادم بإذن الله عز وجل هنستعرض مجموعة كبيرة من أقوال علماء المسيحيين اللي بيثبتوا ان النسخ الأصلية للكتاب المقدس فقدت، ضاعت، غير موجودة بين ايدين المسيحيين اليوم. فبالتالي ما ينفعش ان انت تقول علشان تثبت ان الكتاب المقدس محرف تجيب النسخة الاصلية اللي ما اتحرفتش وتقارن بينها وما بين النسخ اللي بين ايدينا، ولما تلاقي ان في اختلافات يبقى ده دليل تحريف. ده كلام فاضي. مجرد ان المخطوطات القديمة ما بينها وما بين بعض اختلافات، وان النسخ الحالية بينها وما بين بعض اختلافات، والنسخ القديمة مع النسخ الحالية بينها وما بين بعض اختلافات، ده دليل تحريف. لو الاصل كان موجود ما كانش هيبقى فيه مشكلة من اصله. المشكلة ان الراجل ده متناقض اصلا. هو بيقول إلا إذا أتى صاحبه بالنسخة الأصلية التي يعتقد أنها أصح مما عندنا، ولكن نحن عندنا نسخا مخطوطة أقدمها يرجع إلى سنة 200 ميلادية، وهي والنسخ المتداولة متطابقة تماما. إذا كان أنت بتقول إن أقدم نسخ ما بين إيديك بترجع لسنة 200 ميلادية، عايزنا أنا أجيب لك الأصل اللي كان من القرن الأول؟ إذا أنت بتقول إن ما عندكش غير مخطوطات من 200 ميلادية، سبحان الله على التناقض، سبحان الله على العقل. يبقى هو بيقول هات النسخة الأصلية، لو كانت موجودة ما كانش يبقى فيه مشكلة أصلا. أنت ما بين طيات كلامك بتعترف ان انت ما معكش النسخ الاصلية، لان اقدم نسخ ما بين ايديك من 200 ميلادية. يبقى عايزنا انا يبقى معايا النسخة الاصلية بتاعت كتابك؟ الله المستعان. وبعدين في المقام الاول احنا هنبين ان ضياع النسخ الاصلية لاسفار الكتاب المقدس من اهم اسباب مشاكل الكتاب المقدس. ثانيا ان المخطوطات ما بينها وما بين بعض اختلافات، وده دليل التحريف. الكتاب الثالث اللي هنستعرض منه اقتباس، كتاب في غاية الأهمية للبابا شنودة الثالث بطريرك الكرازة المرقسية. في كتابه المشهور جدا سنوات مع أسئلة الناس، أسئلة خاصة بالكتاب المقدس، بيقول في الصفحة رقم 103 تحت عنوان سلامة الإنجيل من التحريف، سؤال: بماذا نرد على من يقول إن الإنجيل قد حرف؟ وبعدين البابا شنودة بيبتدي كالعادة زي ما القمص عبد المسيح بسيط بيعمل، او زي ما القمص عبد المسيح بسيط اتعلم من البابا شنودة، انه بيعرض مجموعة من الاسئلة بيعتقد ان الاسئلة دي هتعجز اي حد بيدعي ان الكتاب المقدس محرف. وفي حلقة قادمة هنعطي بعض الاجابات السريعة لهذه الاسئلة المتكررة كثيرا في كل الكتب اللي بتدافع عن عصمة الكتاب المقدس، وبعد كده هنستعرض في حلقات قادمة الأدلة على الإجابات اللي أنا قلتها على هذه الأسئلة. ولكن بغض النظر عن الأسئلة اللي طرحها البابا شنودة، ندخل على الصفحة رقم 105 تحت عنوان يوجد كذلك في المتاحف نسخ للإنجيل ترجع إلى القرن الرابع تماما كالإنجيل الذي في أيدينا الآن. مرة تانية البابا شنودة بيقول ان النسخ القديمة متطابقة مع النسخ اللي ما بين ايدينا، وده دليل ان الكتاب المقدس ما تحرفش. بيقول ونقصد بها النسخة السينائية، النسخة الفاتيكانية، النسخة الأفرايمية، النسخة الإسكندرية، نفس النسخ اللي قال عليها الدكتور فريس صموئيل. السينائية من القرن الرابع، الفاتيكانية من القرن الرابع، الأفرايمية من القرن الخامس، الإسكندرية من القرن الخامس.
كل هذه المخطوطات ما بينها وما بين بعض آلاف الاختلافات، وما بينها وما بين النسخ الحالية آلاف الاختلافات. فبالتالي بنطرح نفس السؤال، هو البابا شنودة ما يعرفش ان المخطوطات دي مختلفة مع النسخ اللي ما بين ايدينا؟ البابا شنودة جاهل؟ انا لا انسى ابدا في مناظرة كنا بنتناظر حول موضوع عصمة الكتاب المقدس، في آخر مداخلة ليا رحت قاري هذا الاقتباس ورحت قاري كلام البابا شنودة تحت. البابا شنودة بيقول ايه؟ كذلك نحب أن نذكر ملاحظة هامة أساسية، وهي كلمة تحريف لا يمكن إثباتها علميا إلا بالمقارنة، أي مقارنة الإنجيل الأصلي بالإنجيل الذي يقال بتحريفه، والمقارنة تظهر أين يوجد ذلك التحريف في أي فصل من فصول الإنجيل وفي أي الآيات. أما إذا لم تحدث مقارنة كهذه يكون هذا الاتهام الخطير بلا بينة، بلا دليل، بلا إثبات، بلا بحث علمي، وبالتالي لا يكون مقنعا لأحد. أنا قلت لهم كلمة تحريف لا يمكن إثباتها علميا إلا بالمقارنة، وهعرض لكم مقارنة ما بين الفان دايك وبعض المخطوطات، ورحت راصص قائمة من النصوص موجودة في الفان دايك مش موجودة ما بين المخطوطات القديمة، ورحت قايل بما ان البابا شنودة بيقول ان التحريف لا يثبت علميا الا بالمقارنة، المقارنة اوجدت اختلافات، يبقى ده دليل تحريف. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلع احد الاشخاص علق بعد المناظرة وراح قايل عبارة في غاية الأهمية، راح قايل البابا شنودة مش دارس وكلامه لا يؤخذ به. البابا شنودة بطريرك الكرازة المرقسية، البابا غير دارس بيتكلم عن جهل فكلامه لا يؤخذ به. المشكلة ان المسيحي لا يملك الا انه يكذب او يعترف بالتحريف. فبالتالي نرجع مرة تانية، هو البابا شنودة بيقول يوجد كذلك في المتاحف نسخ للإنجيل ترجع إلى القرن الرابع تماما كالإنجيل الذي في أيدينا الآن، ونقصد بها النسخة السينائية والنسخة الفاتيكانية والنسخة الأفرايمية والنسخة السكندرية، وكل منها تحوي كل كتب العهد الجديد التي في أيدينا بنفس النص بلا تغيير، وهي مأخوذة طبعا عن نسخ أقدم منها، ويستطيع أي إنسان أن يرى تلك النسخ القديمة ويرى أنها نفس إنجيلنا الحالي. وهي دي المشكلة. أيام البابا شنودة كتب الكلام ده بالفعل ما كانش يقدر أي حد يطلع على المخطوطات، فهو بيقول يستطيع أي إنسان أن يرى تلك النسخ القديمة، لكن واقعيا ما كانش أي حد يقدر يرى هذه النسخ دي كانت محطوطة وراء إزاز معروضة في المتاحف، وناهيك ان انت هل تقدر تعرف اصلا توصل لهذه المتاحف ولا لا. لكن حاليا اصبح في مواقع لهذه المخطوطات، موقع في غاية الاهمية csntm.org Center for Studying New Testament Manuscripts. الموقع ده بيعرض السينائية والفاتيكانية والسكندرية. المخطوطة السينائية نفسها ليها موقع رسمي تقدر تستعرض بنفسك نص المخطوطة السينائية وتتصفحها وتقارن. يبقى بالتالي لو زمان ما كناش نقدر نطلع على هذه المخطوطات علشان نقارن فعلا، علشان نشوف لو في تحريف فعلا ولا لا، أصبح بإمكاننا الآن إن احنا نستعرض نسخ قديمة، نستعرض نسخ حديثة، نستعرض نسخ دراسية نقدية بتبين في الهوامش الاختلافات ما بين المخطوطات، نستعرض صور المخطوطات نفسها ونقارن ما بينها وما بين النسخ الأخرى القديمة والنسخ الحالية اللي ما بين إيدينا. في نقطة تانية عايز أقولها على هامش الموضوع. البابا شنودة بيقول على هذه المخطوطات وكل منها تحوي كل كتب العهد الجديد التي في أيدينا بنفس النص بلا تغيير. العجيب إن الجملتين غلط. الجملة الأولى بتقول إن هذه المخطوطات بتحتوي على نفس الكتب، على كل كتب العهد الجديد التي في أيدينا. أولا في بعض المخطوطات ضاع منها أجزاء، سواء مثلا المخطوطة السكندرية ضاع منها تقريبا كل إنجيل متى، المخطوطة الفاتيكانية أيضا ضاع منها صفحات كثيرة جدا، المخطوطة السينائية هي الوحيدة اللي بتحتوي على نص العهد الجديد كاملا. دي نقطة هو غلطان فيها. نقطة تانية إن هذه المخطوطات بتحتوي على أصفار أخرى غير موجودة بين إيدينا دلوقتي.
يعني المخطوطة السينائية فيها رسالة راعي هرماس ورسالة برنابا، ودي مش موجودة في العهد الجديد دلوقتي. المخطوطة السكندرية فيها رسالة إكليمندس الروماني، ودي مش موجودة في العهد الجديد دلوقتي. يبقى الجزء الأولاني إن هذه المخطوطات كل منها تحوي كل كتب العهد الجديد، لا، في منها مخطوطات ناقصة، وفي منها مخطوطات بتحتوي أصفار مش بين إيدينا دلوقتي، وهنجيب الأدلة على كده في فيديوهات قادمة. تاني شيء ان بنفس النص بلا تغيير، ده كلام فاضي. المخطوطات دي ما بينها وما بين بعض آلاف الاختلافات. انا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. في فيديوهات قادمة هنستعرض المزيد من الأدلة اللي بتبين ان هذه المخطوطات القديمة ما بينها وما بين بعض اختلافات، وهنستعرض المزيد من الأدلة على ان النسخ الأصلية للكتاب المقدس مفقودة، وهنستعرض المزيد من الأدلة على ان المخطوطات القديمة غير متطابقة مع النسخ اللي ما بين ايدينا دلوقتي. لو كان الفيديو عجبك اتمنى تعمل لايك وشير وسبسكرايب. شارك الفيديو ما بين المهتمين بالنقد الكتابي. لو الفيديو ما عجبكش اعمل له ديسلايك، مفيش مشكلة. الى ان نلتقي في فيديو اخر قريبا جدا باذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.